السلام عليكم ورحمة الله. قناة ياسين 2022. تبارك الله، راه الشتيوة طاحت علينا، والله يرحمنا والله يسخر الفلاحة مساكن ويعاونهم. وتبارك الله راه طاحت الشتيوة، وهذا النهار هذا راه صبحات الشميسة. اليوم راه الحد السوق العديم مكناس، الله يبارك. وانتم راه واحد الفريخات تبارك الله راهم عجبوني. وسمحوا لي راه السيمانه اللي دازت كاع ما صورت لكم الفيديو، كان عندي شي شغل داكشي علاش. معلم شحال داير هاد الخير اخويا؟ اخويا الذكوره تنقول 250 درهم. 250 درهم. 250 الذكوره 250 درهم. 250 درهم. والنتوى 150. 150. هانتوما تبارك الله هذاك اللي تياكل تبارك الله كي داير، راه تيقول عندهم عامين. المهم اللي بغى شي حاجه راه سولتو انا، المهم راه تنصور لكم غير المليح، شي حاجه زوينه تنصورها لكم. 250 درهم. اخويا قلتي لي عندك فريخات في الدار ياك؟ كاين موجود وخير. الله يسخر اخويا ويسخر الجميع. المهم تخلي لنا النميره ديالك. داير اخويا قيد 06 66 66 11 11 33 33 85. هانتوما خوتي راه فريخات راه ناضيين، راه تنصور لكم داكشي الناضي. هادو فريخات راه عجبوني تبارك الله. الجدوره كي دايرين كاين الكنارات، كاين المسترويات، كاين راه عنده الميسترو، عنده الكانار، عنده كلشي. والله يسخر اخوتي الجميع. السلام عليكم الاخوان. هانتوما اخوتي واحد جويجه د المقنين راه مجاوجه. شحال عندهم اخويا قلتي لي هادو؟ عامين عندهم، جوج بدالات دوزو عندك. الله يبارك اخويا. المهم اخوتي اللي بغى يفرخ فريخات راه ديال التفارخ هادو تبارك الله ومرصين. شحال الثمن ديالهم اخويا؟ 600 درهم دايرين بالقفيز ديالهم ولا غير على رجليهم؟ بالقفيز ديالهم شحال؟ 750 بالقفيز ديالهم. كازا ديال الطاليان قال لكم راه بوحدو داير 7000 ريال جديد. المهم الاخ غادي يخلي لنا النميره ديالو، عنده هذا ذكير هذا اخويا. شحال داير اخويا هذا؟ هذا من القرى ديال هذا العام. شحال داير؟ 500 درهم. هذا هو اللي قلتي لي كوبيه. وهذا اخويا شحال داير؟ ولد العش هذا حفاضه فيه باك فيرمي جوج 2020. هانتوما خوتي راه فريخات. لا راه عرفتها باك صغير فيه 2.5. باك راه باين فيرمي 2.5. ما تيدخل المقنين فاش يكون ولد العش مازال صغير. لا كبر هذا ما يدخلوش، الا كبر ترسلو رجلو. هانتوما خوتي راه فريخات راه تبارك الله في المستوى. هو الصديق غادي يخلي لنا النميره ديالو، راه تيسكن حنا دابا حنا في سوق العديم مكناس، هو كيسكن في الوزير، راه المسافه ما بعيداش. خلي لنا النميره مرضي. لا لا ترانا بينا غير فراق حنا اخويا، حنا الفراق اللي 06 لا 06 82. انت سير معايا بشويه غنتعافوا انا اخوتي، سمحوا لي. 06 82 59 13 89. سوق العديم مكناس اخوتي. المهم فريخات راه في المستوى، الا ما تباعوش هذا السوق هذا راه اليوم الحد ديك الساعه تباشروا معاه. المهم فريخات اللي بغى يفرخ وتا الثمن ديالو راه مناسب، وديك الساعه تباشروا معاه راه يقدر يدير زوين. راه فريخات راه تا هو ديالو هذا هو فين هو راه ولد العش هذا. والله يسخر اخوتي للجميع. نتوما اخوتي هذا النهار هذا راه ديال المقنين تبارك الله. غنصور لكم شي حاجه ديال الكنار وشي حاجه ديال البيروج. المهم اليوم السوق راه عجبني. هانتوما تبارك الله سوق العديم مكناس. هانتوما اخوتي هادو نتيوات بنات العام هي 3000 ريال. انا بان لي المقنين هاد النهار هذا نزل كاع هابط كاع ثمن مناسب وثمن زوين. تبارك الله نتيوات هما مرصين كاع ناضيين، رجيلات بويض. واحد اخرى واحد اخرى واحد اخرى فين هذا ذكير. هذا قلنا ذكير. هذا غير خلوي ولكن قديم شويه باينه فيه. هذا غير خلوي ولكن قديم شويه، راه طالب فيه 2600. المهم الاخ راه ما بغاش يخلي النمره ديالو، راه ديما تيكون فهاد البلايصه هادي. ها هي فين هي الدخله ديال العديم، هي هادي الدخله ديال السوق، هي هادي.
الله يسخر اخوتي الجميع. هانتوما اخوتي راه بغيت نصور لكم شاهدوا هما واحد الكوكتيل. المهم ولاهم راه هضرنا معاه قال لك نخليه يخلي النمره ديالو، ما بغاش يقول الثمن، قال لك الثمن تاع نصوني وعباد الله وديك الساعه يقول لكم الثمن. المهم هانتوما راه فريقات راه زواونين، عنده هاك بيروش هنايا. المهم داكشي راه ناضي تبارك الله، يلاه يسخر اخوتي للجميع. المهم النميره ديالو راه غادي يخليها اصاحبي. خويا نميره التليفون 06 34 18 44 98. هانتوما اخوتي اللي بغا شي حاجه سوق مكناس العديم. هانتوما اخوتي راه تنولعوكم كلشي، شي حاجه المهم كتبان لي زوينه راه تنولعكم. هانتوما اخوتي راه في الروس تبارك الله، شو هو تيتكسر. الله يسخر اخوتي والله يبارك للجميع. شحال داير عمي ديالي هذا؟ هانتوما اخوتي راه داير 6000 ريال 300 درهم. اللي بغا يتباشر معاه هذا نخليو النميره ديالو. ديالك هاد الكوكتيل هادو ديالك، هاد الكوكتيل وانتوما راه عندوش هاد الكوكتيل هادو تبارك الله. ذكيرو نتيوا هناك عمي ديالي، ذكيرو نتوما هنايا شحال دايرين؟ نتيوا هي اللي مليهات مليه، والذكير هو اللي من هنا 12000 ريال بجوج كتبيعهم كوبله. الله يسخر اخوتي للجميع. هانتوما فريخات ديال الكوكتيل ناضين ب 600 درهم. وانا اللي طربني راه هو هذا تبارك الله. الله يسخر، سبحان الله سبحان الله، داك الشيء تبارك الله تيتكسل تبارك الله. خلي لنا النميره ديالك اخويا. 06 22 8 انا اخوتي سمحوا لي عفوا. 06 28 17 16 28. هانتوما اخوتي اللي بغى شي حاجه يتباشر مع الصديق سوق مكناس العديم. والله يسخر اخوتي للجميع. هانتوما اخوتي المهم راه فاش كتبان لي شي حاجه زوينه تنشاركها معكم. هانتوما اخوتي خطيط تبارك الله ناضيه، يلاه يسخر ويسخر للجميع اخوتي تبارك الله. العويلات التسميه ديالو اخويا هذا؟ ها لوفي. لا النوع ديالو سيامو هيمالايا. سيامو هيمالايا. هانتوما اخوتي سيامو شنو التسميه راه تتمشات ليا. هانتوما اخوتي تبارك الله وراه عنده فريقات في الدار. المهم هو غادي يخلي لنا الصديق النميره ديالو، واللي بغى شي حاجه يتباشر معاه. قول لي اخويا النميره ديالك. 06 44 61 91 18. والله يسخر اخوتي للجميع. راه تبارك الله قطيط ما سماوه قطيط تا قطيط تبارك الله. الله يسخر. هانتوما اخوتي هذا ذكير اخويا ولا نتوما الكوكتيل؟ ذكير تبارك الله اخويا. شحال داير اخويا؟ 800 درهم. هانتوما اخوتي الذكير ديال الكوكتيل تبارك الله راه ناضي. مدريسي اخويا شويه؟ لا صوفاج. صوفاج. الله يبارك اخويا. هانتوما اخوتي راه عنده فريقات تبارك الله. هذا سميتو الفلاوه اخويا. ذكير الفلاوه هذا اللي من هنايا. البيروش الفلاوه اخويا. الاخر الانو عين حمراء 100 درهم. شحال مشي لهاد الفلاوه هذا؟ 150. تبارك الله راه باينين فريقات تبارك الله ناضي. بيروش نورمال شحال داير اخويا؟ كاين من 50 حتى 70 درهم. هانتوما اخوتي راه من 50 حتى 70. راه تبارك الله دابا هادي راه وقيته راه كلشي تقريبا واجد. وانتوما اخوتي شاهد اخويا سميتو هذا؟ لا هذا هو اللي هنا تحت بيروش هذا. كاين اوبالي. هانتوما اخوتي راه تسمعوا السميه ديالهم راه شويه ما تنعرفش في البيروش. المهم فريقات راه ناضين. المهم احنا نخليو النميره ديال الصديق راه مازال عنده فريقات. وكاين نشوفوا هذا الكنار بعدا. هذا الكنار شحال دايرين اخويا هذا النوار الفول؟ 150. وهذا الصفر هذا مالينو؟ مالينو ذكير ولا نشوى؟ ذكير هذا. ذكير تبارك الله. شحال داير؟ حتى هو 150 بحال 150. هذاك اللي عنده الشابون شحال؟ ذكير هذا حتى هو 150. كلشي 150. كلشي هنا 150 اخوتي. وعنده واحد سبانجل ودوبل فاكتور. سبانجل ودوبل فاكتور. دوبل فاكتور. يكون عينيهم كحل.
عينين كحل تبارك الله تاهم شحال كديروا مع نورمال. انت ديرهم مع النورمال تيعطيو سبانكل تبارك الله. شحال اخويا دايرين هنايا؟ هادو 120. 120 درهم الله يسخر اخويا. شحال دايرين هادو راه تنسى لي السميه ديالهم. هذا الروز. الروز هذا الروز عليه. انتم اخوتي الروز راه الوينات تبارك الله ناضيين. المهم فريقات في المستوى. كاين العين حمراء شنو الاخر اخويا اللي قلتي؟ كريميرو. كاين كريميرو وكاين العين حمراء اخوتي هنايا. المهم اللي بغى شي حاجه غير يوريها له في يرسمها له ويوريها له وديك الساعه يتباشر معاه نخليو النميره ديالو. هنايا عاوتاني. السبانكل اخوتي هنايا ديال البيروس. المهم تبارك الله راه فريقات راه قلت لكم راه ديما تنصور لكم فريقات لا ما عجبونيش ما تنصورهمش. والله يسخر اخوتي للجميع. وانت اخويا خلي لنا النميره اخويا مع هاد الفريقات هادو. 06 اخويا 37 37 76 76 47 47 09. 09. هانتوما اخوتي راه فريقات تبارك الله راه في المستوى. الله يسخر اخوتي للجميع. غادي واحد نمشيو الطفره ديال الصادق الشهريه. انت ورا شتا ديال الصديقه الطفره هذه. انت هو عندها تحميره كحله. الله يسخر اخويا الله يسخر الجميع اخويا. هانتوما اخوتي فريق تبارك الله كوفيه مايسترو الله يسخر. ديالك مرضي هذا ديالك اخويا العزيز هذا الله يسخر اخويا تبارك الله. انت اخويا تخلي لنا النميره ديالك معلم. شحال داير اخويا في الثمن؟ 500 درهم يا ولد العام تبارك الله. تخلي لنا النميره ديالك اخويا. لا انتم اخوتي راه فريق زواون سوق مكناس الهديم. الصديق راه ماشي ولد هنايا راه سلاوي ولد سلا. راه بغا يخلي النمره ديالو ولكن راه عنده واقيلا تيمشي لسلا. المهم ولعناكم معنا اخوتي. الله يسخر اخوتي للجميع. هانتوما اخوتي راه الصديق بغا يخلي النمره ديالو وخاص لا راه هضرت معاك. المهم داكشي راه ماشي على قضيه سلا ولا راه المغرب حنا في المغرب الحمد لله يعني التوصيل راه كاين. انا اخويا خلي لنا النمره اخويا 06 59 59 59 49. هانتوما اخوتي اللي بغى شي حاجه يتوصل معاه. الله يسخر الجميع اخوتي. السلام عليكم الخوت. انا تنبغي نشارك معكم داكشي كاع اللي تيعجبني تنشاركو معكم. هانتوما فريخات ديال المايسترو المقنين مع الجاصبي. فريخات تبارك الله في المستوى عند واحد الصديق. المهم راه عجبني هذا الفريخ هذا هو تبارك الله هو انا لتحت. هذا راه غنديه ان شاء الله ودعيو وربي يسخر للجميع. راه مازال بتيجور مازال يلا عندو شي ياكلو هو خوتي ياكل الفوق مازال يلا تياكلو دابا غير الباطي. المهم هاد الفريق غادي نديه ان شاء الله ونطلبو ربي يسخر. راه في المايسترو هذا هو فيه الوين خرج ديال مو ها هو فين هو. هذا غادي نديه خصيصا
تحية من هذا المنبر هذا، تحية خاصة للناس سبعيون. هذا الفريق هذا غادي نديه ان شاء الله، وطلبوا ربي يسخر للجميع. وانتم اخوتي راه ديما تنشارك معكم انا هذا الشيء هذا راه تيعجبني. مكناس العاصمة الإسماعيلية، صور اسماعيلي ديال المرحوم الحسن الثاني محمد السادس الله يخليه لنا. صور اسماعيلي ديال مولاي اسماعيل الله يرحمه ويواليه برحمة الله ورحمة أمة سيدنا محمد. تحية خاصة للعرب فيما كانوا. وانتم اخوتي راه تيصلحوا لنا الصور اسماعيلي، راه تيصلحوه، راه دايما تيصلحوه. دابا راه دايرين واحد الاصلاح زوين تبارك الله. المهم انا داكشي راه عجبني. تحية خاصة للعرب، تحية خاصة للمكانسة والعرب في المكان داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. هانتوما اخوتي داكشي راه غاية في الجمال. ومرحبا بكم مكناس، سوق الهديم مكناس. سوق اسماعيلي تبارك الله راه غادي حتى المهم مكناس راه راكم عارفين عاصمة إسماعيلية معروفة بالشهرات. كما قلنا راهم تيصلحوا، راه 4 ريارات فينا هما راهم تيصلحوا السور اسماعيلي. وهو فين هو السوق اخوتي، سوق الهديم مكناس. انا معك اخويا انا معك. ها هو الصديق فينا هو، راه الفريق ديالي في القفه راه دايروا لي هاد. تحيه خاصه للناس السبعيون. وانتم الاخوه المتتبعين، المهم غادي نديروا لكم جوله هذا النهار هذا في مكناس. دابا يلا عاد خارجين من سوق الهديم مكناس، وغادي نديروا لكم جوله معنا حتى البلاصه فين كنسكن. المهم تنشارك معكم هادشي ديالي الخاطر الولاية. وتحية خاصة للمكانسة والعرب كاملين. اطلق لنا لا يديب اخو، لا يديب هذاك دايره خير. هانتوما اخوتي اخوتي السوق فين عندنا هو هذاك السوق، راه هو ها السور ديال مولاي اسماعيل المرحوم الله يرحمه ويواليه برحمة الله ويرحمه أمة سيدنا محمد. تحية خاصة للولاية. المهم جولة في مدينة مكناس من الهديم لمرجان، مرجان 3 مرجان راه تسمات قبل ما يتحط السوبر، قبل ما يتحط مرجان السوبر ماكرو. المهم الحومه ديالنا مسميه مرجان قبل ما مسمي السوبر. الحومه ديالنا تسمات مرجان، من مورا شي 5 سنين ولا 6 سنين عاد تحط ماكرو مرجان.
هذا انا مرضي لا ما فوتو هنا. دوز بحال كي من هنا ولا تمشي؟ شفت دوز من هنايا على برد قريبة. دوز من هنا وصلت على الغطا ديال برد قريبة. عاصمة الإسماعيلية مدينة مكناس. كوتشي دخلنا المرجان دابا. المهم مدينة راه تبارك الله غادية وكتزيان شوية بشوية. انا كما قلنا الصور اسماعيلي راه كما مشيتي كتلقى تعجبوني هاد التصورات انا بعدا وشو المتتبعين واش يعجبوهم ولا لا. المهم انا تعجبني هاد الشيء هذا. نتمناو من الله يديروا لنا الاصلاح تاع هاد البلاصه هادي دابا اللي هضرنا فيها ديال الصور مول اسماعيل. نتمناو من الله يصلحوا لنا هاد الصور هذا تا هو في العديم تبارك الله راه صلحوها. نتمناو من الله تا هاد البلاصه هادي يصلحوها لنا راه خاص هاد التصورات هذا ديال مول اسماعيل راه خصهم يبقاو. راه فما مشيتي كتلقى بحال الشكل ديال القصور بحال هاد الشكل هذا خصو يتصلح. هنايا هاد البلاصه هادي راه صلحوها. هادي باب الطيوي، هادي باب الطيوي الروا. هنايا الطريق ديال العويجه مع الزيتون من هنا حنا دخلنا المرجان دابا. حنا دخلنا المرجان ها المصلى فينا هي.
غير الرون بوان ديالك. قنطة يا ساتر جيب الرون بوان ديالك. هيك التريب هرن هرن. انتم الاخوان احنا وصلنا للدار الحمد لله على سلامتنا. شاركوا معكم دابا راحنا جايين ديريكت من السوق، جايين ديريكت دابا نشاركوا معكم فريقات. ركبنا وعدناكم بواحد الفريق هو تبارك الله الله يسخر خوتي للجميع. هو فريق ديال البشيق تيغني مقنين زين. ان شاء الله غادي نطلقوا لكم التغريد ديالو، راه بدا تيصفي هي ديال 2021. وتحيه خاصه للعرب فيما كانوا. اهلا السلام عليكم والله يعاونكم. المهم جوله معنا من السوق القديم حتى للدار.